مرحبا، اهلا وسهلا معكم بارك بيبي، يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة للتوصل بكل ما هو جديد. اذا لا زلنا مستمرين في سلسلة البيولوجي سيلولير. اذا توقفنا في اخر فيديو، تحدثنا عن الدهنيات ورأينا جميع خصائص الدهنيات، والآن سوف نتطرق إلى البروتينات. إذا سوف نرى البروتينات أو سكونابيل لي بروتيين ممبرانير، بمعنى بروتينات الغشاء السيتوبلازمي. في هذا الدرس سوف نتطرق لثلاث أهداف رئيسية، ثلاث نقاط رئيسية. النقطة الأولى: connaître les trois catégories des protéines membranaires et leur disposition dans la membrane plasmique. إذا سوف نتطرق إلى ثلاث أنواع من البروتينات وتموضعها في الغشاء السيتوبلازمي. savoir par quels moyens ces protéines sont en contact avec la membrane plasmique. سوف نرى كيف تندمج هذه البروتينات في الغشاء السيتوبلازمي، ما هي الآلية. savoir quels moyens de ces protéines sont en contact avec la membrane plasmique. ثم الهدف الثالث: connaître les exemples de fonction de ces protéines au sein de la membrane plasmique. إذا سوف نرى بعض وظائف وأمثلة لبعض وظائف هذه البروتينات في الغشاء السيتوبلازمي. إذا سوف ننتقل إلى هذا الدرس. إذا سوف نبدأ بدي جينيراليتي، بمعنى عموميات. أول شيء هو أن البروتينات هي البروتين يتكون من سلسلة من الأحماض الأمينية، c'est-à-dire une chaîne des acides aminés، وحمض أميني c'est-à-dire أسيد أميني. فهو يتكون من انفوكسيون أسيد، يتكون من وظيفة أو ما يسمى ب COOH، بمعنى أنه يتكون من كربون أو لا يتكون من COOH، بمعنى أنه يتكون من جزء حمضي، وأميني بمعنى من جزء أمين أو ما يسمى ب NH3. alors تسمو لي زاسيد أميني. أسيد أميني بمعنى حمض أميني، أي أنه يتوفر على حمض ويتوفر على أمين. إذن هذا مجموعة الأحماض الأمينية تشكل البروتينات. Alors les protéines membranaires assurent la plus grande partie de fonctions spécialisées de la cellule vis-à-vis de son environnement. إذن البروتينات هي تشكل أهم الوظائف الخلية، أي أنها تساهم في أهم وظائف الخلية حسب وسط الخلية، حسب الوسط الذي تعيش فيه هذه الخلية. Il constitue environ 50% de poids sec de la membrane، أي أن البروتينات تشكل تقريبا 50% من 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 المكونات الغشاء السيتوبلازمي. Leur classification repose sur la façon dont ils sont disposés dans la membrane. إذا بالنسبة la classification بمعنى la classification بمعنى la classification repose sur la façon dont elles sont disposées dans la membrane. Alors la classification ديال البروتينات، بالنسبة للكلاسيفيكاسيون بمعنى يمكننا أن نقوم بتصنيف البروتينات. لا كلاسيفيكاسيون بمعنى التصنيف، يمكننا أن نقوم بتصنيف البروتينات حسب مكوناتها أو حسب تموضعها داخل الغشاء السيتوبلازمي. وحسب هذا التموضع يمكننا أن نجد مجموعة من أنواع البروتينات التي سوف نراها في القسم القادم. Alors rappel sur les protéines. Les protéines sont synthétisées par traduction des ARNM. إذا كما رأيتم في البكالوريا، فالبروتينات تنتج نتيجة عملية الترجمة، أي أن الDN يتواجد داخل النواة. هذا الDN يتعرض للنسخ، وبالتالي يتشكل لدينا ARN messager ARNM، وهذا ال ARNM يتعرض لعملية الترجمة la traduction لكي يشكل لنا البروتينات. Alors ils sont composés d'acides aminés. إذا بطبيعة الحال يتكون كل بروتين من أحماض أمينية reliées les uns aux autres par des liaisons covalentes des liaisons peptidiques. إذا بطبيعة الحال هذه الأحماض الأمينية المشكلة للبروتينات تكون مرتبطة فيما بينها بواسطة روابط بيبتيدية des liaisons peptidiques، روابط بيبتيدية. Elles possèdent chacun une extrémité terminale et une extrémité C-terminale. إذا كما قلت، كل حمض أميني أسيد أميني يتكون من extrémité C terminal، أي أنه يتكون من حمض ويتكون من جزء أميني وجزء حمضي. extrémité C terminal، C terminal c'est une extrémité carboxylique COH et une extrémité amine NH3. Alors النوع الأول الذي سوف نتطرق إليه هو البروتينات المدمجة أو ما يسمى les protéines intrinsèques. les protéines intrinsèques. Alors بالنسبة للبروتين انترانسيك، البروتينات المدمجة، لي بروتين تتسمو لي بروتين. أول نموذج في لي بروتين انترانسيك كاين عندنا لي بروتين ترانس ممبرانير. كنقولوا لي بروتين ترانس ممبرانير أو لا لي بروتين انترانسيك، تقريبا راه نفس السمية.
intrinsèque, c'est-à-dire à l'intérieur de la membrane. Transmembranaire, بمعنى il traverse la bicouche de la membrane كيجتاز جوج طبقات ديال la membrane plasmique. Alors les protéines transmembranaires sont liées de façon très étroite à la membrane, donc très difficile à extraire. هادو تيكونوا صعب اننا نحصلوا عليهم، اننا نعزلوهم نعزلوهم على الغشاء cytoplasmique. Il est difficile de l'extraire de la membrane plasmique. Pour les purifier, on utilise soit le détergent, soit des solvants organiques. إذا باش نعزلوا الغشاء cytoplasmique، باش نعزلوا البروتينات ديال الغشاء السيتوبلازمي، كنستعملوا واحد ديتيرجون اي انه ماده تساهم في تفكيك الغشاء السيتوبلازمي ونحصل على البروتينات. هذه الماده كتسمى ديتيرجون. غالبا كنستعملوا لو اس دي اس، واحد المكون سميتو اس دي اس، اولا كنستعملوا تريتون ديال تيكون التركيز ديال 100%، يا اما تريتون اولا الاس دي اس. هادو كيتسموا دي ديتيرجون، غادي تشوفوهم بطبيعه الحال في لي تي بي، في لي تي بي اللي غادي دوزو، اولا كنستعملوا دي سولفون اورغانيك، اولا كنستعملوا دي سولفون اورغانيك باش ان بور اكسترير لي بروتيين. هاد لي سولفون اورغانيك بحال مثلا الا بغينا نعزلوا مثلا هادشي راه كنديروه، مثلا ناخذوا غير مثال، مثلا الا بغينا نعزلوا، الا بغينا نفرقوا مثلا الا بغينا نعزلوا البروتينات من الحليب، بحال مثلا كما كيديروا الطريقه ديال الفرماج. الا بغينا مثلا ملي كنديروا نبريباريو الفرماج نعزلوا البروتينات الكازيين كاين في الحليب. الا بغينا نعزلوه اش كنديروا؟ كناخذوا الحمض، كناخذوا الحمض اولا السيترون، يعني الحمض كان حنا كنسميوه الحمض اولا السيترون، العصير ديال الحامض. الا خدينا العصير ديال الحامض وزدناه للحليب، اش غادي يوقع للحليب؟ غادي توقع سكون ابيل لا ديناتوراسيون ديال لي بروتين، بمعنى البروتينات غادي تجمعوا، وهاد البروتينات غادي يشكلوا لنا الفرماج. اذا الناس اللي كيصاوبوا الفرماج اش كياخذوا الحليب كيسخنوه وكيزيدوا فيه واحد السولفون اورغانيك، ها هو السولفون اورغانيك. في هذه الحاله هذا انا عطيتكم اكزامبل اللي هو اسيد سيتريك مثلا. الوغ هذا كيتستعمل باش نعزلوا البروتينات على باقي المواد. الوغ اي ترافيرس لا ممبران او ان بليزيور فوا. الوغ هاد البروتينات يمكن لها تجتاز الغشاء السيتوبلازمي مجموعه من المرات. الوغ il traverse la membrane يا اما مره واحده ولا مجموعه ديال المرات. كو il le traverse une fois ils sont bitopiques. اذا الا كان الغشاء، الا كان بالنسبه هاد البروتين ترانسممبرانير كيجتاز الغشاء السيتوبلازمي مره واحده كنسميوه بروتين بيتوبيك، بروتين ترانسممبرانير بيتوبيك. Et quand le traverse plusieurs fois, كنسميوه polytopique. Alors polytopique ou bitopique. إذا كان عندنا هاد البروتين، لا بروتين ترانسممبرانير، إذا كانت كدوز من الغشاء السيتوبلازمي مرة واحدة، يعني في الخلية كنتلاقاو مرة واحدة، هاد البروتين هذا كيتسمى بيتوبيك، ان بروتين بيتوبيك. وإلا كان تيجتاز مجموعة ديال المرات كنقولوا بوليتوبيك. الوغ على حسب الخليه، هاد بيتوبيك و بوليتوبيك على حسب الخليه. بحال مثلا هناك مجموعه ديال الخلايا كنتلاقاو فيهم واحد البروتين وما كنتلاقوهش في خلايا اخرى. اذا على حسب النوع ديال الخلايا، اما يقدر يكون فيها هذا البروتين مره واحده، يقدر يكون فيها بزاف ديال المرات. الا كان مره واحده كنسميوه بيتوبيك، كان بزاف ديال المرات كنسميوه بوليتوبيك. لي زانتيراكسيون انتر لي ليبيد ممبرانير اي لي بروتين ترانسممبرانير سون نون كوفالونت. الوغ بالنسبه لي زانتيراكسيون ما بين البروتينات والدهنيات تتكون نو كوفالونت، بمعنى انهم ما تيكونوش روابط اللي كتجمع بيناتهم. اي سو فون باغ لانترميديير دي اسيد اميني هيدروفوب دو لا بروتين، بمعنى ما كاينش عندنا دي ليزون كوفالونت، ما عندناش روابط ما بين الكربون والهيدروجين. مثلا الكربون ما غاديش نتلاقى واحد الكربون او لا واحد الهيدروجين في البروتين وفي نفس الوقت لاصق مع الدهنيات، بمعنى ما كايناش ليزون كوفالونت، ما كاينش روابط تساهميه ما بين البروتين والدهنيات ديال الغشاء السيتوبلازمي. il n'y a pas de liaison covalente. alors شنو كاين دي زانتيراكسيون، كاين دي زانتيراكسيون هيدروفوب كيتسموا دي ليزون هيدروفوب، كيتسموا دي فيب ليزون، كيتسموا دي ليزون هيدروفوب دو لا بروتين. الوغ كيكون بحال تجاذب كيميائي ما بين الدهنيات وما بين البروتينات، وهذاك التجاذب كيخلي البروتينات انها تبقى وسط الغشاء السيتوبلازمي. وهذاك التجاذب ليس عباره عن روابط تساهميه، انما هو تجاذب ناتج عن هاد لابارتي هادي اللي هي هيدروفوب، بمعنى واحد لابارتي اللي هي كي ام
qui n'aime pas l'eau. Alors هذه il n'aime pas l'eau, la partie hydrophobe. alors عندنا الدهنيات اللي كارهة للماء، وعندنا جزء في البروتينات كاره للماء. هذاك الجزء ديال البروتينات الكاره للماء كيشكل واحد التجاذب مع الجزء الكاره للماء ديال الدهنيات. Alors, les domaines transmembranaires s'étendent en général sur une vingtaine d'acides aminés et sont souvent organisés en hélice alpha. Alors, بالنسبة les domaines transmembranaires، لي دومين ترانسممبرانير اولا المناطق اللي كتلقاو فيها هاد البروتينات اللي تيكونوا ترانسممبرانير بمعنى كيدوزوا في الغشاء السيتوبلازمي في الطبقات ديالو بجوج. الوغ هاد لي بروتين هادو تيكونوا سو فورم دي ليس. الوغ بالنسبه لي ليس الفا هذا داخل في لا بيوشيمي ستركتورال، غادي تشوفوها في اس 3، راه كاينين الفيديو ديالها كاينه في القناه اللي بغى يطلع على لا ستركتور ديال لي بروتين ولا ديتاي على لي بروتين بطبيعه الحال. الوغ كاين بزاف ديال بالنسبه للبروتينات كاين عندنا يا اما لا ستركتور تتكون اللي هي تتكون كواترنير او لا تتكون تيرسيير، يعني البنيه ديالها يا اما تتكون ثلاثيه او لا رباعيه او لا تيكون عادي اللي هي سامبل، وغالبا تيكون اليس الفا. كاين عندنا مجموعه ديال البنيات، كاين اليس الفا، لو كود الفا ولو كود بيتا. هادو هما اللي كاين بالنسبه لي دومين ترانسممبرانير تيكونوا سو فورم ديال اليس الفا. Les domaines extracellulaires et cytosoliques de ces protéines sont généralement hydrophiles. Alors بالنسبة للمناطق الخارجية ديال البروتينات تتكون hydrophile، تتكون محبة للماء. الجهة الخارجية ديال البروتين تتكون محبة للماء، تتكون hydrophile. Les parties extracellulaires de la protéine peuvent être glycosylées. Alors بالنسبة للبروتين يقدر نلقاو glycoprotéine. glycoprotéine بمعنى بروتين لاصق فيه سكر كتسمى peuvent être glycosylées. Alors, il existe certaines protéines transmembranaires qui ne traversent pas la membrane de part en part et qui ont un domaine transmembranaire en épingle à cheveux. C'est ce qu'on appelle, ce sont des monotopiques. On parle de protéines monotopiques. Alors, imaginez, les monotopiques, il y a des protéines qui sont transmembranaires, mais qui ne traversent pas la membrane de part en part. Il y a une protéine qui est transmembranaire, ولكن ما كيجتاش 100% الغشائين بجوج، كنسميوه مونوتوبيك. اذا كاين عندنا بروتين ترانسممبرانير يقدر يكون مونوتوبيك، يقدر يكون بيتوبيك، يقدر يكون بوليتوبيك. الوغ هذا بالنسبه لي بروتين انترانسيك. بالنسبه لي بروتين انكري بمعنى البروتين اللي تيكون داخل في الغشاء السيتوبلازمي. الوغ Ces protéines sont associées à des lipides membranaires par liaison covalente. هادو تيكونوا مرتبطين بليزون كوفالونت، بمعنى عندهم روابط تساهمية مع الدهنيات. Il existe des protéines liées au feuillet interne de la membrane، يعني تيكونوا مرتبطين بالغشاء الداخلي ديال بالغشاء الداخلي. alors بالنسبة للطبقات ديال الغشاء الداخلي de la membrane plasmique par l'intermédiaire soit d'un acide gras soit d'un alcool gras. Il y a immédiatement تيكون بالاسيتيل بمعنى تيكون acylé ou la prénylé. Alors dans les deux cas la protéine est liée de façon covalente avec l'acide ou l'alcool gras de ce dernier fait ses interactions hydrophobes avec les lipides membranaires de feuillet interne. Alors هاد les protéines ancrées تيكونوا الفرق ما بيناتهم مع les autres protéines هو ان هادو عندهم liaison covalente والاخرين ما عندهمش لا ليزون كوفالونت. الوغ لي بروتين انترانسيك ما فيهمش لا ليزون كوفالونت، وبالنسبه لي بروتين انكري تكون فيهم لا ليزون كوفالونت. بقاو لينا لي بروتين اكسترانسيك ولا كيتسموا لي بروتين بيريفيريك. الوغ هاد لي بروتين بيريفيريك ولا لي بروتين اكسترانسيك غالبا سي بروتين بوف سو تروفي دو كوتي اكستراسيلولير او cytosolique بمعنى تكونوا في الجهة الخارجية ديال الغشاء السيتوبلازمي. ils ne sont jamais liés de façon covalente à la bicouche lipidique، ما تكونوش مرتبطين بروابط تساهمية مع الطبقات ديال الغشاء السيتوبلازمي. ils font des interactions faibles بمعنى عندهم روابط اللي هي faible دي ليزون هيدروجين ولا ايونيك تيتسموا دي ليزون faible avec soit la tête polaire des lipides ou la région polaire. alors بالنسبة لهاد les protéines extrinsiques تتفاعلوا مع الجهة اللي هي بولير بمعنى لا بارتي هيدروفيل. الوغ لي بروتين اكسترانسيك اللي تيكونوا في الجهة الخارجية، بروتين اكسترانسيك بما انه كاين في الجهة الخارجية بمعنى غادي يكون اون كونتاكت مع الماء، بمعنى غادي يرتبط مع تو سكي بولير. الوغ غيرتبط مع
توسكي بولير بمعنى مع اي حاجه اللي عندها قطبيه، بمعنى اي حاجه محبه للماء. Alors les protéines extrinsèques extracellulaires peuvent être glycosylées بطبيعة الحال. Alors les protéines كلهم peuvent être glycosylées، يقدر يتزاد فيهم السكر. Alors هنا الخلاصة ديال لي بروتيين، alors هذه هي كما كتشوفوا عندنا جوج طبقات في الغشاء السيتوبلازمي، ها الطبقة الأولى وها الطبقة الثانية كيتسموا بيكوش ليبيديك. alors في هاد لا بيكوش ليبيديك كاين عندنا بروتين اللي تيكون على برا بحال مثلا هذا كيتسمى بروتين اكسترانسيك كاين على برا. كاين بروتين بحال مثلا هذا كله راه بروتين كما كتشوفوا، ها بروتين داخل راجع داخل ثاني داخل راجع داخل راجع. اذا كما كتشوفوا هذا البروتين هذا داخل مجموعه ديال المرات، هذا البروتين داخل مجموعه ديال المرات. الوغ هذا البروتين اللي داخل مجموعه ديال المرات كنسميوه بروتين بوليتيبيك، بروتين انترانسيك بوليتيبيك. علاش بوليتيبيك؟ تبعوا معايا هذا البروتين، ها هو غيدخل من هنا، هو دخل في الغشاء السيتوبلازمي، رجع ثاني بالسكر، هو يدخل عاوتاني، هو ثاني يدخل هنا. الوغ هنا عندنا 4 ديال الخطرات. الوغ هذا البروتين هذا داخل في الغشاء السيتوبلازمي 4 ديال الخطرات. الوغ كيتسمى بروتين بوليتيبيك انترانسيك. علاش سمينا انترانسيك بروتين انترانسيك؟ لانه كيدوز في جوج ديال الطبقات. الا لاحظتوا كيدوز في الطبقه الاولى وكيدوز في الطبقه الثانيه، الوغ كيجتاز الطبقات بجوج، كيتسمى بروتين انترانسيك. وبطبيعه الحال بما انه كيدخل مجموعه ديال المرات في الغشاء السيتوبلازمي كنسميوه بروتين بوليتوبيك عفوا بوليتوبيك، بمعنى كيدوز في الغشاء السيتوبلازمي مجموعه ديال المرات، بوليتوبيك انترانسيك. كاين عندنا بروتين اللي كيتسمى بروتين اكسترانسيك، بحال مثلا هذا اللي وريتكم، هذا راه بروتين اكسترانسيك. وهذا البروتين اللي عندنا هنا هذا البروتين كيتسمى بيتوبيك انترانسيك. علاش بيتوبيك انترانسيك؟ بروتين بيتوبيك اولا لانه كيجتاز الغشاء السيتوبلازمي. الوغ ديما كما الا كان كيجتاز طبقتين بجوج ديال الغشاء السيتوبلازمي كنسميوه بيتوبيك. و انترانسيك علاش؟ لانه كيجتازهم بجوج. الوغ هذا بروتين بيتوبيك، هذا كيجتاز وكيعاود يرجع 4 الخطرات كيتسمى بولي توبيك. وبطبيعه الحال كل بروتين يقدر يتزاد فيه واحد السكر على في الطبقه الخارجيه في لو ميليو اكسترا سيلولير، يقدر يتزادوا عندنا سكريات بحال مثلا هذا بروتين لاصق فيه سكر، الوغ هذا كيتسمى بروتين غليكوزيلي اولا كيتسمى غليبين. وبطبيعه الحال عندنا واحد البروتين اللي تيكون داخل هنا تيكون في لابارتي كيتسمى بروتين. عندنا يا اما تيكون البروتين برينيلي او لا بروتين اسيتيلي. هاد البروتين برينيلي و لي بروتين اسينيلي كيتسموا دي بروتين اللي شفناهم دابا اللي هما دي بروتين اكسترانسيك. الوغ لي بروتين اكسترانسيك بمعنى تيكونوا في لابارتي اكستيريور، لي بروتين اكسترانسيك. هذا بروتين اكسترانسيك، هذا بروتين اكسترانسيك، هذا بروتين اكسترانسيك، لانه جاي في الطبقه الخارجيه ديال الغشاء السيتوبلازمي، يا اما من هنا يا اما من هنا، يعني جاي على برا. اما البروتين انترانسيك راه كيجتاز الطبقتين بجوج. هذا هو الفرق ما بين بروتين انترانسيك و اكسترانسيك و بيتوبيك و بوليتوبيك. اذا هذا هو النهايه ديال هذا الفيديو. بطبيعه الحال كملاحظه لي موفمون دي بروتين او سيان دو لا ممبران، بالنسبه للبروتينات ايضا عندهم واحد الحركه داخل الغشاء السيتوبلازمي. اي سولمون دو تيب دو موفمون سون بوسيبل بور لي بروتين. الوغ كاين عندنا جوج الانواع ديال الحركه اللي يمكن تكون عند البروتين، يا اما لا روتاسيون سور ايميم بمعنى كيدور على راسو، او لا ديفيزيون لاتيرال. وهاد لا ديفيزيون لاتيرال كتكون بطبيعه الحال عن طريق تتكون داخل الغشاء السيتوبلازمي وكتحتاج الطاقه. وبالنسبه لي بروتين نو فون با لي فليب فلوب. الوغ انتبهوا ليها، لي بروتين نو في با لو فليب فلوب. شنو هو الفليب فلوب؟ باش نفكركم، الفليب فلوب هو ملي كينتقل من الطبقه الاولى ديال الغشاء السيتوبلازمي للطبقه الثانيه، يعني كينتقل ما بين الطبقات ديال الغشاء السيتوبلازمي كيتسمى الفليب فلوب. الوغ لي بروتين ما كيديروش لو فليب فلوب. الوغ بالنسبه للفيديو الجاي غادي نشوفوا السكريات في الغشاء السيتوبلازمي. اذا ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه وديروا جيم وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، واللي ما فهمش شي حاجه بطبيعه الحال كما العاده اللي ما فهمش شي حاجه يحط لنا التساؤل في الكومونتير. وشكرا على المشاهده.